كي حبينا نهضروا معاكم concernant ال club، نهضروا معاكم concernant ال club. دوكا حنا واش حبينا نقول لكم؟ حنا رانا دايرين في confiance، بصح حنا واش ماذا بينا؟ Si vous n'êtes pas capable de tenir cette responsabilité là، ولا عندكم des pressions، ولا ما علاباليش les pressions عندكم، قولوا لنا. Parce que علاش؟ دوك حنا يا اخي في سطيف واش نقولوا؟ نقولوا الشتاء باين مخريفو. تسمى انا كي نشوف les recrutements نحلب est-ce que ال club حيمشي ولا لا لا. دوك كيما يقولوا فاتح الفاس في الراس. حنا واش ماذا بينا؟ ديروا لنا une conférence de presse، تفهمونا واش كاين واش ما كاش. Parce que علاش؟ في هذا ال cas لهنايا يقول لك السكوت، كي انت تسكت، انا السكوت c'est une réponse déjà. Donc انا انت كي ما توريليش ال chemin وين راهو رايح à gauche ولا à droite وتبقاو ساكتين، automatiquement انا ك supporteur ولا انا كانسان جيت représenter les supporteurs تاع سطيف، automatiquement مخي حيدي يدي فيا يدي يحسب بزاف des résultats، يقول بالك هكذا، بالك هكذا، بالك هكذا. حنا ماذا بينا اذا راكم capables، عندكم une pression ولا si زعما كان question d'argent، question technique، رانا هنا معاكم نعاونوكم. Parce que حنا عمو حنايا واش رانا نتوما هذا risque، كما يقولوا ال joueur راهو خدام ويدي في الدراهم صحته. حنا قلوبنا ابيض ما نحسدوش، بصح كاينه حاجه اللي لازم شغل فهموها. انا كي تربح سطيف حنربح moral، كي تخسر سطيف حنخسر moral ونخسر دراهم ونهبل دارنا ونهبل كذا. تسمى ماذا بينا les joueurs يكونوا des guerriers كيما contre CRB، شفنا باللي شغل كانوا capables يديروا résultat، بصح خصهم هذيك الحراره. معليش، حنا ما نلوموش الحالي، فهمنا؟ حنا الحالي ما نلوموش، على بالنا واش عندنا، واش يقدروا يديروا، واش ما يقدروش يديروا. معليش، حنا ماذا بينا نفهم واش راهو جاي، ما نبقاوش هكذا نسكتوا ما على بالناش واش كاين، ومن بعد قادر تخلونا في نص الطريق وتروحوا، ومن بعد على بالنا العواقب تاعنا واش راح حنا يصير. ك supporteurs رانا حابين في المرحله الانتقاليه نكونوا حاضرين. Parce que علاش؟ دوك وفاق سطيف هاد la saison ولا la saison اللي فات ولا اللي فات، يقول لك اللي فات مات، انا ما نحكيش عليه، شوف في ال futur. بصح non، on n'oublie pas بلي ال passé يخدم ال présent وال présent يخدم ال futur. تسمى ماذا بينا يكونوا des guerriers كيما CRB، كانوا قادرين يخطفوا الماتش غير في première mi-temps، بصح مطلوب شاف بلي راهو يخلص انتيك من هنايا، وحنا ك des supporteurs نبقاو toujours مجرجرين. انا شوف، ان شاء الله خير. انا كي جيت الماضي، اول حاجه انا ما جيتش، هما اللي عيطوا لي، مانيش انا تاع احنا ماذا لا، بينا لا، نعرفوا لا، خير من اللي ما نعرفوا. نعرفوش. انا وانا نشتي ال calme، مانيش نتاع بلاطو Justement. واحضر ودير وهذاك. انا حياتي كل حبيت فيها، انا راني 20 سنه مع l'Entente، كما تشوفوني في البلاطو ولا في المهدر وندير، وانا مانيش معاه. حنا رانا فاهمين. مانيش. حنا رانا فاهمين بلي أنا انت كشخص جيت تخدم وفاق سطيف، ما بك لا شهره لا كدا. والله. بصح ماذا بينا حنا عمو دوك نتايا خليه يهضر، معليش. خليه يهضر. انا جيت كنت نجيب entraîneur في المستوى تاع الوفاق. صحيح. ودرت. درتها، صحيح. قلت لكم نجيبكم des joueurs في المستوى تاع الوفاق، وبربي ان شاء الله نديرها. بربي ان شاء الله. حنا واش رانا نحبوا؟ راني كاين حوايج ما نقدرش نهضر. Mais حنا على بالنا بلي كاين على بالنا واش كاين، بصح حنا ماذا بينا بصح حنا واش ماذا بينا؟ اسمح لي سيفو، حنا واش ماذا بينا تاني؟ ماذا بينا نعرفوا الميركاتو كاين مات، parce que حنا كي ما نسمعوش منكم، انا نسمعوا من برا. اسمعني، كل ما يكونش نقول لكم ما كانش. فهمتني؟ حنا انا دوك انت كي دير حاجه صحيحه نعترف لك ونقول لك نتيري لك chapeau، parce que قلت لي نجيب entraîneur وجبت entraîneur، رانا نشوفوا touche technique، نعرفوا comment ballon بيضه بيضه كحله كحله. والله ما نكذب عليكم، ما نخونكم. هاي لا لا، معاك كامل، رانا معاك. انا كي كنت في l'âge تاعك كنت supporteur، نقعد كل شيء نحس بكم راكم. فهمتني؟ ربي يحفظك شيخ، هذا واش حبينا. واش ماذا بينا؟ ما جيتش اداري قاعد انا نلعب وربحنا. فهمتك. حنا هذا واش ماذا بينا؟ ماذا بينا يكونوا، parce que حنا ال club دوكا على 10 سنين، على 20 سنه، على 5 سنين، حنا رانا واقفين موراه. لخصت بالقباحه بالملاحه. بالقباحه من عهد الرجال هذايا. عهد الرجال. انا دايرين في confiance déjà النهار الاول الفصل كي جيت قبل ما تعاود ال démission. صحيح. والله نهار جيت عن بالي باللي l'équipe راهي عن بالي في يدنا مع راهي، parce que علاش؟ في طريقه تاع عباد قدام اللي عاشوا مع l'Entente. Voilà. La belle époque. La belle époque. فهمت؟ فيك ريحه تاع عباد رجال اللي حنا اليوم ما جيناش نعاتبوكم، حنا جينا اليوم نلحقوا صوتنا وجينا نقول لكم بلي رانا موراكم بطريقه ما جينا نستفزوكم، ما جينا نديروا مشاكل، جينا نطلعوا les joueurs ال moral ونهضروا في صوالح اللي لازم. حنا ماذا بينا تخرجوا توضحوا لنا، قال يا les supporteurs تاع وفاق سطيف ها واش كاين، ها واش كاين، ها واش كاين، كاين سوسه. حنا نقلعوها، انتوما ما تدخلش. انا ما نجي نسبك، ما نجي نقول لك، ما نجي والو. انايا كانسان ولا كممثل الوفاق، les supporters تاع وفاق سطيف، بلا ما جبنا غاشي بلا والو، جينا جي عباد نهضروا معاكم على اساس خويا حنا انا حابين كل شيء. قال خرج في conférence، قال يا les supporters، هاو كاين ميركاتو، جبنا لكم entraîneur، درنا كذا درنا كذا. si كاين مشاكل في l'administration، كاين كذا، انا هاد les joueurs ما يهمنيش. كما قلنا عموش باين مخرف، وتما انا كي نشوف ميركاتو نعرف ال club راه رايح، بصح ماذا بيا فالا يتسقم، ماشي كل عام نطمع ومن بعد نعيش la même situation، فهمتني؟ انا انت دوكا عطيتنا عهد تاع رجال، حنا ماذا بينا تكملوا فيها، c'est انا كنت اسمع، انا كون عيني نخونكم وراني هذا كون في الصيف. حنا النوايا تاعك انا عارفينها. معليش côté هذا هضرنا فيه الشيخ. كاين ماتش غدوه ان شاء الله مع مولوديه، حنا على بالنا واش كاين. هاد les joueurs ما يقدروش قدام وشنو. انا يا خويا يجبد قلبه ويحطه في الدير. كاين عباد هم جايين من الصيف يروحوا. يقول لك على انا ماذا بيا يجبد قلبه. دوك انا ك supporteur، دوك انت ك joueur في démarrer un faux départ، خويا risque، يلعب، ما تخافش، العب، بين، حط روحك في ال terrain، بين شكون انت. تخسر 1-0، تربح، معليش، بصح ماد انا كي نشوفك même ناقص techniquement ولا physiquement، كيما جي on a remarqué بلي الماتش تاع CRB 70 minutes خلاص ولا ما كانش، تقول كيفو، فهمتني؟ انا كي نشوفو جبد قلبه ودار اللي عليه، تماك نرفد له الشابو، ما يخسر ب5. بصح كي نشوف كان درب les joueurs، يجي يجبدك من التريكو طيح، يجبدك كذا، on est d'accord بلي كاين des fautes techniques، mais faut تكون انت ثاني clever، كما يقولوا l'anglais، ذكي، فهمتني؟ ان شاء الله فيها خدكم، ربي يعاونكم الشيخ، صحيح.